لا، علوم انسانيه اختي. العربية كانت صعيبة اختي، ماشي داكشي ما قريناش، حقيقة هادشي ما قريناش، واخا هكاك هادشي جاوبنا عليه، واخا كاع صحيح وديما كوكا. دبر هكا وهكا. هادشي ساهل اختي، واخا يشوفك هكا ما يخلعكش هادشي هذا. واش شتي النص؟ عادي. النص جاوبنا عليه. والله الا جبت ليه شي حاجة راه ما كايناش، جبتها ليه انا وجاوبت عليها. بحال التركيب هاد الخلاصات هذا ما وصلتش ليه، ولكن غتحط ليه فين النقطة وديما كوكا. شعبة علوم إنسانية ودوزت هاد الامتحان هذا، كان شيق الصراحة. صراحة دوزت امتحان زوين. شوفوا هذه هي الكتبة اللي كتبت انايا اللي كتبت ورقة الوسخ، وداز الحمد لله داكشي زوين. واخا جا الاستاذ المنافي الله يخليه لينا، جا قلبني وما لقى عندي والو، لحقاش انا ما عندي والو وما تنقل ما والو، وساقتين هاد العام ما نكذبش عليكم. المهم تنشكروك انتيا وتنشكرو السيد كاميرامان وتنشكرو با شاكور السقلي والدراري الزوين. بالي انا الصبليونيه عندي مع المواد الاجنبية عندي معاهم، لحقاش تندير فيهم سميتو centre بعدا l'anglais. واخا ما عنديش l'anglais هاد العام، ولكن تبارك الله عليا l'anglais ما نحشمكش فيها. الفلسفة هي اللي عندي معاها، ضامن فيها واحد 15 لا 16 ان شاء الله، وما غاديش نحشم والديا ان شاء الله، غنفرحهم بهذا الباك وما يكون غير الخير. دايرة شعبه علوم انسانيه، مسلك ادب وعلوم انسانيه، ودوزت مادة اللغة العربية اللي كانت في متناول انها تعطينا لنا قصة قصيرة وفي نص نظري اللي هو نص نظري اللي ساهل ويقدر اي واحد يخدم عليه، عكس نص تطبيقي كنت تحط غتكون فيه بعض الصعوبات والاشكالات. وتحطت لنا ظاهره الشعر الحديث اللي هي فيها غير شوية الفهم ومقدمة وخاتمه، تقدري تخدمي العرض واخا ما تكونيش حافظه تخدميه. الله يسر الجميع والله ينجحنا كامل. وهي صبليونيه راه لا اله الا الله محمد رسول الله، كاملين ما غنديروا فيها والو، ولكن ان شاء الله يكون خير والله ينجحنا كاملين ان شاء الله، ناجحين ان شاء الله. بات لي العلوم الانسانية العربية حطوها ساهله في المتناول، ولكن شوية صعيبة. واخا إيه، ما صعب. إيه، ما صعبة في المؤلف. ما تعاملوش ما معنا، تعاملوش معنا في المؤلف، حاطين لنا هادشي. وهذا الشيء ما قريناش. وهذا اللي مقاد هذا المؤلف عين مغربي كيكون يدار معنا المزيان، حتى هو حنا مات ساهلة. وحنا باقي كنتعذبوا بسبابو دابا. بسبابو في هذا المؤلف هذا. شعيب الله هادشي. يحشم عليه. يا بنا الصبليونيه صحاب سميتي انا بيريز. سميتي لا، لا، الصبليونيه بتكون متناول بنا مع حنا. في الصبليونيه ما عارفين والو. كنتفرجوا في الكرة وديما بزاف. ديما كوكب. ديما ماشي. بوس ابوس هكا. الله بيكون داكشي ساهل، اللي حافظها ساهل، اللي ما حافظش يكتب سميتو ويخرج فيها على هادشي. يا الاجتماعي تيقلبوا فينا، تيجيو تيقلبوا فينا، كل واحد تيقلب فينا حشومه. هو هذا قلبوه كامل، اش بغاو عنده ما كاين. يا حوايج حشومه، والله حتى حشومه. الوقت اللي كيعطيكم امتحانات كافي؟ لا، الوقت ما كافيش، الوقت ما كافيش، كافي الوقت. لا ما كافي، 3 السوايع ما ديرها والو. تضرب عليه بالفوق الثالثة ما ديرها والو. لا، 3 السوايع ما ديرها والو، خصهم يزيدونا. شو هذا المسكين دابا حقرب تعداو عليه. ابن ديالي محمد الزقاغي، ثاني بكالوريا اداب وعلوم انسانيه هذا العام ان شاء الله، الله يوفق الجميع. بالنسبة ما نكذبش عليك، لان حتى الاباء هما تيكونوا حتى هما تيدوزوا في حق وليداتهم، لان حتى هما تيكونوا عندهم le trac. والحمد لله، الحمد لله راه غادي تكون ان شاء الله في المتناول بالنسبة للادب وعلوم انسانيه. وكنشكر من هذا المنبر الناس ديال التواصل الاجتماعي، الاساتذة ديال الدور ديالهم اللي داروه فعال في الاطار ديال المواكبه ديال عن بعد. راه حتى البارح بعد الاساتذة اللي كنشكرهم من هذا المنبر، راه هما راه قدموا واحد المكانة كبيرة لوليداتنا. وراه ربما البارح كانوا سهرانين مع الوليد ديالي انا، وكنت عن كتاب، كنت مراقب وما تطرقوا لهذا الموضوع ديال القصة القصيرة. والحمد لله كنتمنى ان شاء الله يكون فعل الخير على وليدات المسلمين كافة اجمعين. وتنتمنى من هذا يكون ان شاء الله خير خلف الخير سلف، الله يوفقهم في الدراسة ديالهم وفي المسار ديالهم الدراسي يا ارحم الراحمين.